السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. يا أهلا وسهلا بكم. أحبائي في الله، النهاردة هنتكلم عن تفسير رؤية الأرز في المنام. من أغرب الرؤى اللي أنت قد تشوفها في المنام وهي رؤية الرز في المنام. ولكن أحبائي في الله، رؤية الأرز في المنام بتبشر بالخير، بتبشرك إن في رزق جاي لك، بتبشر بالمال في الفترة اللي جاية. على سبيل لو شفت ان انت بتاكل رز والرز ده كويس، ده ان شاء الله الرحمن الرحيم اعرف على طول ان في الفترة اللي جاية في رزق كتير جدا جاي لك في الفترة اللي جاية. طب لو انا شفت في المنام ان انا بنجي رز، ده بيبشرك ان شاء الله الرحمن الرحيم ان في رزق كتير جاي لك وانت بتنقي المال الحلال، او بتحاول تتجنب اي حاجة فيها شبهة من المال بتاعك. فالرز ان شاء الله الرحمن الرحيم بيبشر بخير وبيبشر برزق. ربما ان انت بتمر بأزمة مالية او بمشكلة بسبب المال، ربما تعثر في زواجك او ما شابه، عليك ديون كتيرة. فمجرد ما بتشوف الرز بشارة ليك بتيسير امورك ان شاء الله الرحمن الرحيم من الناحية المالية. إلا إذا طبعا إذا كان الرز فيه شوك أو شعر أو فيه قذرات أو فيه أي حاجة مش جيدة وما كانش صالح للأكل، ده كده ليه تفسير تاني خالص. ده بيبشرك كده أو تحذير ليك بمثابة رؤية تحذيرية ليك، ان انت لازم تنتبه وتاخد بالك كويس جدا. اذا كنت مقبل على مشروع او عمل تجاري لازم ان انت تدرسه كويس جدا، لان انت ربما تخش المشروع او العمل ده وتخسر فيه، ما تكسبش فيه اي حاجة. ربما ان انت عندك امتحانات او في دراستك، فشفت منام زي كده، لازم تجتهد وقدر المستطاع ان انت تحاول تركز في دراستك عشان ربنا يوفقك ان شاء الرحمن الرحيم. والجانب ايضا الاخر بالنسبة لرؤية الرز، اذا كان فيه اي شيء قذرات او شوك او شعر، قد يكون ان في شخص بيحاول ان هو يأذيك بالسحر، سواء يعمل لك عمل، سواء شخص حسدك. فلازم ان انت تنتبه لأي مكان تخشه أو أي مكان تدخله. إيه، ولو حتى كوباية مية تشربها عند أي حد إن أنت تسمي بسم الله وتستعيذ بالله بكلمات الله التامات من شر ما خلق، وتقولها 3 مرات، وربنا إن شاء الله يحفظك بإذن الله. ولازم تحصن نفسك بالأذكار والرقية الشرعية وآيات فك السحر. ده في حالة لو شفت الرز كان فيه أي حاجة. إنما عامة الرز بيبشر بمال وبرزق قريب جدا في الفترة اللي جاية. في نهاية الفيديو مش هفكركم، لو أي حد شاف رؤى مشابهة للرؤى أو متعلقة برؤية الرز في المنام، يا ريت يكتبها لنا في كومنت أسفل الفيديو عشان نقدر نفيد بيها ناس تانية إن شاء الله. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان قناتكم قناة مفسر الأحلام توصل لأكبر قدر ممكن من الناس. دمتم في رعاية الله وأمنه، واللقاء في فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله.